السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ النهارده ان شاء الله من مطبخي وعلى طريقتي هعمل لك المكرونة بصوص البولونيز بطريقة جديدة ومختلفة تماما. يلا بقى نشوف هنحتاج ايه مقاديرنا لوصفة النهارده. انا هنا معايا مكرونة سباكيتي اي نوع انتي بتحبيه، وكيلو من اللحمة المفرومة، وهنحتاج معلقتين من السمنة، بصلاية متوسطة مفرومة، مكعبين من الزبدة، وبقدونس مفروم، وبضاية وملح وفلفل، وحوالي نص كيلو طماطم مضروب، ومعلقتين من الصلصة، ورغيفين من العيش الفينو او رغيف ونص. اول حاجة هعملها ان انا هنزل بالمية على العيش عشان انقعه شوية زي ما انتي شايفة كده. العيش الفينو حاولي ان يبقى عيش بايت مش صابح علشان ما يدوخيش في العجن مع اللحمة المفرومة. هنزل بقى بالبصلاية المفرومة، وبعدين البقدونس، انا هنا واخده ورق البقدونس بس وفرماه ناعم كويس، وبالبضايه، وهنزل عليهم بالملح والفلفل زي ما انت شايفه كده. ظبطي بقى انتي ملحك وفلفلك، وهبدا بقى اصفي العيش من الميه كويس جدا جدا، ما تسيبيش فيه ميه خالص اهو. صفي كويس، وهبدا بقى اعجن كل الخليط ده كويس جدا جدا مع بعض. افضلي اعجني فيه لحد لما انسجه اللحمه تبان معاكي. شايفه الكفته عامله ازاي بقى بعد ما عجنتها كويس جدا. ابدأي بقى كوريها كور بالحجم اللي انت عاوزاه زي ما انت شايفه كده اهو. كوريها بقى، هنكورها بقى كلها. هنروح بقى في طاسه على النار، نحط معلقتين سمنه، ونبدأ ننزل بالكفته كلها زي ما انت شايفه كده اهو. حركي كده الطاسه معاكي وقلبيها في الاول كده. افضلي بقى قلبي فيها، انا عايزاكي تحمريها كويس جدا جدا جدا. وهجيب بقى الصلصه وهقلبها على الطماطم كويس زي ما انت شايفه كده، وهبدأ انزل عليها بالكفته. شايفه الكفته متحمره كويس جدا معايا ازاي. انزلي بقى بالطماطم كلها كده وقلبيها، وهنظبط الملح والفلفل، وهنوطي عليها لحد لما تتسبك. نسيبها بقى تستوي وتتسبك مع بعضها. في حله بقى على النار هجيب مكعبين زبده وحبه من الزيت، وهبدأ اشوح المكرونه اللي انا سلقتها زي ما انت شايفه كده. هنزل بقى بالمكرونه. المكرونه لما بتتشوح في الزبده بيبقى طعمها جميل جدا جدا من غير اي حاجه كمان، بيبقى طعمها حلو قوي المكرونه البيضاء متشوحه في الزبده. هنزل عليها الملح والفلفل واقلبها كويس كده. المكرونه مظبوطه وتمام معايا زي ما انت شايفه كده اهي تمام. هنشوف بقى الكفته بتاعتنا كده هي اتسبكت وتمام مظبوطه معايا. طبعا الطماطم في الكفته بتبقى حسب كميه المكرونه اللي انت عاملاها. هنروح بقى للسيرفيس بتاعنا ونبدا نغرف المكرونه. شايفه المكرونه مفلفله وجميله ازاي. انتي بقى اغرفيها في اطباق لاولادك، كل طبق لوحده، ونبدا نزينه بكرات الكفته بالصوص بتاعها زي ما انت شايفه كده. بقى ظبطي المكرونه، وهنبدا نجيب الكفته اهي ونبدا نرصها فوق المكرونه. انا عايزه اقولك بقى ان ريحه الصوص كانت تحفه تحفه تحفه، جميله جدا، والصوص كان رائع، والكفته كمان كان طعمها حلو جدا جدا جدا. زيني بقى طبقك كده زي ما انت شايفه. وطبعا اللي هيجي بقى ياكلها تقلبي المكرونه، الصوص كله هيبقى نازل على المكرونه زي ما انت شايفه كده. يا سلام على الريحه والطعم، كانت روعه. زيني بقى طبقك كده اهو. اعمليها وانا واثقه ان شاء الله انها تعجبك وتعجب اولادك. ولو عجبتك ما تنسيش اللايك والشير والسبسكرايب وفعلي الجرس عشان يوصل لك كل جديد من مطبخ ديجا. السلام عليكم.